السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان جميعا، كيف دايرين؟ بخيرين صحيحة الحمد لله. إخواني الكرام، اليوم غادي نقدم الطويرات. هذا القمح الكامل، راه البارح بالليل خوت عليه المطيب وخليته حتى لدابا الصباح باش يشرب هذاك الماء. هذا راه مفور، كيكون بعدا ديجا هو مفور. هذا غادي نعطيه الطويرات كاملين، لا بالنسبة للحداد ولا الوطواط ولا الحسنية ولا الهجين اللي عندي، اللي تزادوا الوليدات ولا اللي لقين الإناث اللي مازالين كيوكلوا. هذا اليوم إخواني الكرام اش غادي نضيف عليه أنا اليوم؟ غادي نضيف عليه واحد الجرام ديال الحلبة مطحونة، واحد الجرام ديال الإيلان، وغرام ديال الفول غرام مطحونين، واحد الغرام ديال الحمص، وعندنا هنا قشور البيض، وعندنا الزعتر، وعندنا زيت كبد الحوت. اخواني الكرام، هذا ما لقيتش الكبسولات خديت هذا. وعندنا الخميره الشعيريه والسبيرولين، وغادي نعطي معاه الخل ديال التفاح. هذا راه هو اللي مرقد في هذاك الزعتر واليازير والبصله والثومه، وانا كنصفيه. ندير معاه الشوريقات ديال داك سيدنا موسى، وغادي ندير واحد شويه، نزيد على القمح واحد المعلقه ديال الشيا. بسم الله على بركه الله. غادي نديرو اخواني الكرام واحد جوج معالق صغار ديال الشيا. هادي راه مفيده، هادي انا داك الباطيات اللي كنصيب راه مبقاش عندي منهم بزاف. نزيد واحد الغرام اخواني الكرام ديال الحلبه مطحونه، وغادي نزيد واحد المعلقه صغيره ديال الإيلان، معلقه صغيره ملحوسه، وغادي نزيد واحد المعلقه ديال الفول مطحون، معلقه حتى هو. اخواني الكرام، دابا ملي كتولفوا الطويرات ديالكم هكا ياكلوا هادشي وكلوه الوليدات، راه ما كتوحلوش معاهم في الاخر. ملي كيحتاو ما كيتجاوزوا وتيوصلوا لواحد الوقيته ديال الانتاج، ما كتوحلوش معاهم، ما كتقلبوش على دوك الباطيات ولا. وراني ما كنوكلش اخواني الكرام، الاناث كنخليهم يخدموا هما الدور ديالهم، ما يوكلوا. عندنا هنا قشور ديال البيض، واحد المعلقه ديال قشور ديال البيض اخواني الكرام بلدي. واحد شويه، واحد الغرام ديال الزعتر، عندنا هنا الخميره الشعيريه واحد الغرام، هنا تقريبا شي 100 غرام ديال القمح، كسكس ديال القمح الكامل. عندنا هنا السبيرولين، طحالب البحر، راه غنيه بالبروتينات حتى هي، واحد الغرام. اخواني الكرام، حتى نحرك هذا الشيء عاد غادي نزيد هذا زيت كبد الحوت. وصحي وطبيعي وكيموتوا عليه الطويرات هذا.
اخواني الكرام، هذا الشيء باش كنمشي مع الطويرات ديالي، وكل واحد عنده الطريقه ديالو باش كيخدم مع الطويرات ديالو. يمكن لي اخواني الكرام نزيد واحد شويه ديال ديك الحبوب المنوعه، كنقولوا لها حنا حبوب الطاقه. واخواني الكرام دابا الطير اش كيدير؟ راه كيمشي لديك الحبه اللي بغا هو، وهذا الشيء علاش حنا كنخلط هذا الشيء هذا، كندير مع هاد المكونات كاملين باش حتى داك لادوز ديال الحلبه ومثلا هاد الزعتر وهذا راه كيمشي لجميع هاد الحبوب اللي داير انا، ولا هاد القمح، وراه كدوز ديك لادوز ديال هذا. واخا الا ما كانش كياكلوا راه غادي بالزمن وغادي يتذوقوا وغادي ياكلوا. وهادشي اخواني الكرام علاش خاصنا نعطيو نصايبوه ونعطيو الاناث يوكلوا به، لانه حنا ملي كندخلوا هذوك باش يتزاوجوا، راه حتى هما كياكلوا كلشي، هي راه كيتذوقها، لانه ملي كتكون مو كتوكلوا هذا الشيء وكتحطوا ليه ملي كيتفطن راه كيتذوقوا كياكلوا، لانه بعدا ديجا هو واكلوا. واخواني الكرام غير باش نعرفكم بلا هاد زيت كبد الحوت، وسبحان الله المنافع اللي فيه. فوائد زيت كبد الحوت: راه يعد زيت كبد الحوت مصدرا غنيا بفيتامين أ وفيتامين دي وأحماض أوميغا 3. وشوف سبحان الله، هاد الحمض الدهني الأوميغا 3 راه كيقلل من خطر الإصابة بمشاكل القلب وتراكم الدهون عند الطيور الثلاثية في الدم. كما تساهم هذه المجموعة من الأحماض الدهنية في التقليل من خطر الإصابة بتصلب الشرايين. وباش نتعرفوا على المزيد عن هذه الفوائد ديال الأوميغا 3، راه يوجد في زيت كبد الحوت فيتامين أ، ويعد فيتامينات أ من الفيتامينات التي تدعم صحة الجهاز المناعي للطيور ونمو العظام. هادشي علاش اخواني كنقدموا للوليدات باش يكونوا صحاح وصحه جيده، وحتى العظام عندهم كيكون صحيح بهذا المفهوم، والنمو الخلوي. وكذلك فيتامين دي في تعزيز امتصاص الكالسيوم في الامعاء، بالاضافه الى انه يساعد على الحفاظ على تركيز الكالسيوم والفوسفات في الدم بمستوياته الطبيعيه، وذلك لتسهيل عملية بناء العظام وزيادة كثافتها المعدنية بالنسبة للفراخ. ومن الجدير بالذكر أن هناك العديد من الوظائف الأخرى المهمة لفيتامين دي في جسم الطائر، مثل المساعدة على نمو الخلايا وتحسين وظائف الجهاز العصبي العضلي والجهاز المناعي، بالإضافة إلى دوره كمضاد للالتهابات. هاد زيت كبد الحوت إخواني الكرام، انا غادي ندير شي رشيشات هكا من الفوق، وهذا نحركوه. راه كاين عاوتاني على كبسولات، واللي ما عندوش اخواني الكرام ما توفرش على هاد زيت كبد الحوت، راه الا كانوا ديك الطريقه اللي كنديروا مرقدين، كنشدوا الثومه وكنرقدوه في الزيت البلديه، يمكن لكم ديروها. غير واحد شي رشيشات هكا من الفوق. راه كيساعد اخواني الكرام حتى في تجهيز الطويرات. نحركوا هذا الشيء وغنقدموا ليهم. لاحظتوا اخواني الكرام البارحه شنو كنت عطيتهم هذاك الفيتامين بشري كالسيوم كاسيس. اليوم غنعطيهم الخل ديال التفاح. انا الطويرات ديالي موالفهم هذا الشيء هذا، راه واخا نعطيهم هذا الشيء يوميا، راه حتى بالنسبه لخل التفاح راه واخا نعطيه يوميا ما كنلقاش مشاكل مع الطويرات الحمد لله. الطويرات عندي صحاح، مناعه قويه، علاش؟ بهذا الشيء الطبيعي اللي كنعطيهم.
حركوه مزيان اخواني الكرام. واخواني الكرام الاخوان، فين وصلتوا مع التفريق ديال طائر الحسون؟ راه اخواني الكرام طائر الحسون راه ما صعيبش. اللي كانوا متبعين معايا اخوان يمكن لكم تخليو كومونتير فين وصلتوا مع طائر الحسون. الا ما خدمتوش هاد السنه ان شاء الله الرحمن الرحيم الا طول الله العمر، السنه المقبله غادي نتبعوا معايا من الفتره ديال غيار الريش حتى لفتره الراحه وحتى لفتره التجهيز، ومن بعد فتره التجاوز راه ما غاديش توحلوا. يا اخواني الكرام غير الانثى ما تبقاوش تطفلوا عليها، لا باقا ما بناتش العش، لا هاد الذكر ما خدامش. راه الانثى ملي كتتزوج مع شي ذكر كتبقى انثى ديالو مدى الحياه. راه غير خاصها تبقى الامان وصافي. شحال من واحد تيقول حكا ما كتخدمش في الكوزينه، ما كتبغيش الريحه ديك البارفان، ما كتبغيش الند، ما تتبغيش هادي، راه داك الشيء غير هضره خاويه هذيك. راه الانثى ملي كتلقى الامان، شنو هو الامان؟ راه تخدم. وخاص يكونوا ذكور ديال الكوبلاج، ماشي ذكور فاشلين بهذا المفهوم هذا. ما اخواني الكرام انا فين دايرهم؟ انا الريحه ديال الطياب كتطلع عليهم من التحت. عندي واحد خويا تا هو الكارو الند الريحه، والحمد لله هما كيخدموا ليا خدامين. غير هذه هضره خاويه. كاين بعض الاخوان الله يهديهم تيقول لك لا حقا الا ما كلاتش من يديك، الا ما ولفاتكش، الا ما داكشي غير هضره، هذه كاين هضره. كاين اخوان تبارك الله عندهم قنوات كيفرقوا تبارك الله المقنين، ما تيقولوش هذا الشيء هذا. كنقول لك الطريقه كيفاش غادي تخدم لك المقنين، لكن ماشي كيبيعوا لك الوهم، لا كيقولوا الوهم. هادشي اللي كاين اخواني الكرام. سمحوا لي طولت في هذا الفيديو هذا، انا غادي نقدموا لكم دابا بالصحه والراحه الطوارات ديالي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.